غير كيتبدل الجو كيكثر الرواح، هذه احسن وصفه ممكن ديريها، كتعالج الزكام وكتعالج الكحبه وكتخليكي تنعسي مرتاحة. ساهله ماهله. غادي نحتاجو فيها جوج معالق ديال اللويزه مع معلقه صغيرة ديال السكينجبير، الا كان طري غيكون مزيان. غادي نزيدو ليهم كاس كبير ديال الماء ونسدو قريعتنا ديال الزاج ونخليو داك المكونات تطلق في بعضياتها وداك المنقوع يطلق مزيان. من بعد غناخدو كاس اخر يكون خاوي، غادي نديرو فيه قطيرات ديال الحامض اولا عصير ليمونه، وغادي نزيدو عليهم معلقه ديال العسل الا كانت عندنا حره غيكون مزيان، كان عسل عادي ماشي مشكل. وغادي نضيفو ليهم هذاك المنقوع ديال اللويزه والسكينجبير اللي غيكون دافي، ونشربوا هذا المشروب مرة حتى جوج المرات في النهار. وما تنساوش انكم تغطاو هذه الا كنتي مريضه. اما الا ما كنتيش مريضه وبغيتي غير توقي راسك من الزكام، خاصة الا كان شي حد مريض معاك في الدار، فهذه احسن وصفه ممكن ديريها. والله يشافي الجميع.